السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المرابحة للآمر بالشراء. المرابحة من أكثر المنتجات المستخدمة في البنوك الإسلامية. هي باختصار أن البنك يشتري سلعة معينة من تاجر، سواء كان سيارة، بيت أو غيرها، ويبيع هذه السلعة على الزبون بسعر أكثر، ولازم شرعا يبين هذا السعر في العقد ويبين سعر الربح، لأنه من بيوع الأمانات كما ذكرنا في أحد الحلقات. وبعدين طبعا البنك ياخذ القسط من الزبون بشكل تدريجي لمدة ممكن توصل 7 أو أكثر من السنوات. فباختصار ممكن نقول أن خطوات المرابحة: أولا الزبون يختار السلعة اللي يبيها، مثلا خلينا نفترض سيارة من السيارات، ويروح حق البنك يطلب الحصول على التمويل لشراء هذه السيارة، ويعطي البنك كل التفاصيل والتسعيرة اللي الخاصة بالسيارة، وبعدين مع وعد ملزم منه هو أنه راح يشتري السيارة بعدين. النقطة الثانية، البنك راح يدرس الطلب ويعرض الطلب على القسم المختص، وبعد الموافقة يشتري البنك السيارة من التاجر، سواء كان الشراء عن طريق التوقيع على التسعيرة أو عن طريق أمر الشراء أو عن طريق الفاكس أو أي وسيلة من الوسائل اللي ممكن تنعقد بها عملية البيع. بعدين الخطوة الثالثة أو الرابعة، البنك يبيع السلعة على الزبون بالمرابحة أو بعقد المرابحة ويستلم منه الأقساط. شنو هي أهم أحكام المرابحة؟ أولا قبل توقيع العقد لازم إذا ثبت أن الزبون دفع مبلغ من المال كمقدم أو عربون للتاجر أو صاحب السلعة، فيعتبر دخول البنك في هذه المعاملة محرم. لازم تقال البيعة الأولى أو تفسخ البيعة الأولى اللي صارت، وبعدين البنك يدخل كطرف من أطراف الشراء، يشتري السلعة ويبيعها بعدين على الزبون. النقطة الثانية، البنك ممكن ياخذ وعد على الزبون انه راح يشتري السلعه من البنك في المستقبل، ممكن ياخذ الوعد دي في البدايه، ممكن ياخذه بعدين، وبشرط ان لا تكون هناك مواعده، يعني ما يكون وعد من الزبون بالشراء ووعد من البنك بالبيع، والا كانت مواعده محرمه في حينها. عندنا مرحله توقيع العقد، لازم نتاكد ان البنك يحرم عليه انه يبرم عقد المرابحه قبل لا يشتري السلعه من التاجر او المالك الاصلي، تعتبر معامله غير شرعيه. الشيء الثاني، موافقة البنك على شراء السلعة، موافقة التاجر على ذلك، أي وسيلة من الوسائل المتعارف عليها شرعا وحتى قانونا يعتبر تملك شرعي للسيارة أو للسلعة. في الحديث إنما البيع عن تراض، فبأي وسيلة من الوسائل كما ذكرنا ينعقد هذا البيع. رقم 3، إذا اشترى البنك السلعة وتعرضت للهلاك يكون البنك هو المسؤول عنها، وما يجوز بعد ذلك أن يحمل الزبون ثمنها إلا إذا انتقلت له الملكية، والملكية تنتقل كما ذكرنا بتوقيع العقد. رقم 4، لازم البنك يفصح في العقد عن ثمن السلعة اللي اشتراها لصالح الزبون، ولازم يبين بعد الخصم إذا حصل عليه، ويبين الربح، ويبين أي رسوم خذها على الزبون. رقم 5، البنك يحرم عليه أي زيادة على المبلغ أو الأقساط إذا تأخر الزبون في السداد، لأنها يعتبر من الربا المحرم شرعا كما ذكرنا. لكن ممكن البنك يأخذ على الزبون التزام بالتبرع، وهذا الالتزام بالتبرع يحال للجهات الخيرية بمعرفة هيئة الرقابة الشرعية. 6، البنك ما يجوز يحتسب أي مبالغ زائدة على الزبون إذا هو مدد أقساط المرابحة، وهو ما يسمى إعادة جدولة الدين. إذا كانت في نفس عملية المرابحة ما يجوز شرعا زيادة هذه الرسوم أو زيادة مبلغ الدين على الزبون. إذن لو قارنا بين عمليات المرابحة في البنوك الإسلامية والقروض الممنوحة من البنوك التقليدية، نجد أن المرابحة تقوم على عقد بيع شرعي بين البنك ومالك السلعة، وأيضا تقوم على عقد شرعي آخر وهو عقد المرابحة، وبالتالي التربح أو الزيادة يكون مقابل سلعة، والربح أيضا لا يتغير طوال فترة السداد، سواء إلى أن حتى لو كانت 20-30 سنة. إذا كانت مرابحة ما يجوز شرعا أزيد قيمة السلعة. أيضا الضمان لازم يكون على البنك، لابد أن البنك أن يتحمل ضمان تبعة هلاك هذه السلعة إذا هو شراها من المالك. أيضا قضية الملكية، لازم البنك يتملك السلعة قبل أن يبيعها، وهذا بعكس النظام القائم في البنوك التقليدية.